Donc, je lance l'enregistrement pour commencer la séance. هذا examen تحط 2011-2012 durée 1 heure, question de réflexion à 10 points. اصلا هذا البروف كيحط لي زيكزام صعاب شويه. وي هو يقراني انا حاج عندي داك بوليكوب اللي فيه لي زيكزام، عندي تقريبا كاع لي زيكزام ديالو. شنو سميتو؟ قصباوي هذا هو ولا ديريكتور ديال ان سي جي كاز. دونك شو يعني باش تشوفوا النيفو ديال لي زيكزام. كلهم كيعانيو كيعاودوا ليا. وراه قلت لك انا راه في الاس ان راك جبت كاع لي ماتير 16 وهو جبت عنده 10. باش عرفت تيرمو انها راه سي با فاسيل. المهم ها نشوف دابا في العشرة لي كيسيون حطهم على هاد الثلاثه هادو. ليميت دو بي اي بي، سول على الار ان بي موان بي اي بي اش كيساوي. البي اي بي نومينال ريال سي كوا؟ pourquoi cette distinction de mesure et à quoi sert le déflateur. عرفتي باش تجاوب على هاد 3 كيسيون خاصك تكون فاهم الكور ديال بصح، تكون ضابط الكور. عادش ليكزارسيس 2 عطيه على فوالا على البي اي بي. كالكولي لو بي اي بي دو 3 مانيير ديفيرونت، يعني لي زوبتيك ديال البي اي بي بثلاثه غنشرحوهم هاد لا سيونس. Justifier les calculs et donner la signification du résultat obtenu. La valeur ajoutée nette s'élève à 8000, déduisez la valeur de la consommation de capital fixe. ماشي شي ديال غنبي RNB, revenu national brut. Indiquez maintenant de quelle manière pouvez-vous obtenir le RNBB. Quel sens donne-t-on à cet agrégat? Déduisez le niveau de l'épargne de l'économie considérée. Comparez maintenant les 3 agrégats PIP, RNP et RNDP. Quelle remarque inspire le résultat obtenu? Calculez la DIP, interprétez le résultat. عرفتي هذا l'examen ملي كنتحط راه شحال من واحد خلى الورقه خاويه ما قربش ليها كاع. عقليله مسيو، عقليله بزاف، وقليله فريمون بزاف، راه ما عندك ما تكتب فيها ساعه وايماج. الهرب والله يشهد هرب هاد ليكزام. كانت في اول نوت وقيله هي شي 13، ولكن دابا المهم خاص نخدموه باش فهمتي باش اي حاجه تاع سي هذا تاع لو سي جي. لا ماشي ديال ان سي جي ديال تاع لافاك. خدموه باش اي حاجه تحط لكم تعرفوا. لا داكور، هذا فيه لي زوبتيك ديال بي اي بي كاملين، و يعني اي حاجه اللي تقدر تحط في ليكزام ديال بي اي بي كاينه في هذا ليكزام. داكور مش احنا اصلا ما درناش الدرس. حنا مشيو باقي يلا غندخلوا لي زيكول ايكونوميك هذاك كلاسيك. نتوما باقيين يلا حنا باقي انا مسيو يصير انا فاكولتي عين شباب. هذا معنا في النورمال غيحط غير 3 ديال لي شابيتر، وفي الغاتراباج يحط 4. يعني داخل هاد الشابيتر هذا ديال بي اي ديال داخل الكونطابيليتي ناسيونال. شكون بروف مسيو كاع ما كنسمعو. وي سول شي سكينه شكون بروف عندك؟ عزمي يمكن. عزمي وي تا هو كيحط بحال هاد لي زيكزام خبارك. نريد والله حتى كيحط هاد لي زيكزام كيهز لي زيكزام ديال دابا انا كيسائم قال لنا كيسائم 20 كاسيون. المهم حيت هو العام اللي فات كان حط اكزام ديال قصباوي فهمتيني. دونك المهم نبداو خدامين في ليكزام. اول كيسيون قال لي ما ضربوش هاد كوبي رايت. اش كوبي رايت هما راه عايشين نسيت راه لونجستخمون هادي. المهم مسيو وسالي
Hein? Monsieur Salina, l'intro à l'économie, ça fait. باقي بارتي كي كونسيرن لي زوبتيك ديال البي اي بي وشي لعيبات كونسيرن لي زاغريغا بغيت نخدمهم معاكم في ليكزام فهمتي. Ah, monsieur, d'accord, merci. انا دابا هادي فهمتي او ميم طون كنكملوا كور او ميم طون كنخرجوا اكزام حيتاش بان ليا فيه داكشي كاع داكشي اللي خصكم. دونك اول كيسيون قال لك لي ليميت ديال البي اي بي وهاد الكيسيون تحطات على 4 ديال النقط. داكور. اول حاجه le PIB c'est quoi? Le PIB قلنا هو le produit intérieur brut. C'est un indice de H de croissance économique. ياك دابا المشاكل اللي كاينين في البي اي بي سي كوا. اول حاجه le PIB ne mesure que les biens et services produits au cours d'une année sans tenir compte du fait que des productions des années antérieures continuent à rendre des services utiles. C'est-à-dire, أنه PIB qui ياخذ لك en considération غير البرودكسيون اللي دارت في وسط العام الوغ كو كاينين دي برودكسيون اللي داروا في اعوام اللي قبل وباقيين كيجينيريو ليا الفالور اجوتي ودي سيرفيس اوتيل تل دابا وهذا الشيء ما كياخذهمش اون كونسيديراسيون لو بي اي بي الوغ كو نورمالمون خاصهم يتخادوا اون كونسيديراسيون حيتاش لو بي اي بي كيكالكولي ليا لا فالور اجوتي وهذه راه سي اون فالور اجوتي كي ني با considérée par le PIB. C'est clair? فهمتوا هاد لا ليميت لا بروميير ليميت. وي مسيو. تقدر تعاود داكور انا غنكتبها لكم باش تعرفوني دو كوا جو بار. دونك قلنا اول كيسيون عندي هي لي ليميت دو بي اي بي. داكور. دونك اشنو قلنا ان لو بي اي بي ne mesure que le bien et service produit. Le PIB ne mesure que les biens et services produits au cours d'une année sans tenir compte du fait que la production des années, du fait que les productions des années antérieures continuent à rendre des services utiles. Antérieures continuent à rendre des services utiles. هذه la première limite, d'accord? يعني comme quoi le PIB qui est en considération juste les productions de l'année en question. Alors que كاينين des productions ديال الاعوام اللي قبل اللي باقيين كيجينيريو ليا الفالور اجوتي jusqu'à maintenant. C'est clair? دونك هذوك ديال العام اللي قبل وباقي كتجي عليك لا فالور اجوتي ما كيحسبهمش في البي اي بي. Exactement. داكور. ماشي هذوك لي زاكتيفيتي انفورميل تا هما ياك. تا هما هذه حتى هي parmi les limites. احنا يلا غادي نقولها. هو انه de nombreuses activités échappent en partie ou en totalité à la mesure par la PIP. Même les activités illégales et criminelles, qui est le travail en noir et l'économie souterraine et l'économie informelle, les activités non commerciales. Donc, qui génèrent de la valeur ajoutée et qui ne sont pas considérées dans le calcul de l'EPIP. D'accord? هادشي راه خصها شويه تفكير وشويه كونسونطراسيون زعما راه تعرفوا خاص تكون فاهم الكور كيف ما قلت لكم. Donc de nombreuses activités échappent au calcul du PIB en partie ou en totalité. مسيو عافاك سمح لي نسولك واش هاد ليكزامان اللي هنايا واش يلاه كتخدموه ولا او ميم طون كتشرح حيت انا يلاه دخلت او ميم طون كنخدمو او ميم طون كنشرح. صافي واخا. داكور. قلنا عندي activité informelle, activité illégale, ou l'activité
كريمينال. monsieur شنو هي activité informelle اكتيفيتي انفورميل هي اللي ما مديكلارياش. بحال نسي دوك اللي كيبيعوا في الكرارس مثلا اللي كيبيعوا في الراجل. اكزاكتومون وي. هي l'économie noire. Monsieur بحال le travail domestique. هذيك ليكونومي باراليل واقع. وي كون باراليل. لو ترافاي اون نوار سمي لو ترافاي اون نوار. tu activité criminelle بحال ديال مثلا الجريمة لا بحال مثلا اللي كيبيعوا لا دروغ. دابا هذيك راه هي سيتين برودكسيون. علاش؟ حيتاش كتجينيري فلوس كثيره، فهمتيني، وما كتخادش اون كونسيديراسيون في البي اي بي، فهمتيني يعني. وي داكور. كاين لك كيف ما قلنا le travail en noir et les activités non commerciales. Non commerciales. D'accord. Après, نزيدو une autre limite, هو أنه le PIB ne fournit aucune indication sur la distribution des revenus, le système de justice ou la protection sociale. دابا علاش لو في كو لو بي اي بي ما كيعطيش دي انفورماسيون على هذا الشيء كيتعتبر اون ليميت دو بي اي بي؟ حيتاش لو بي اي بي كيتعتبر ان انديس دو كرواسونس ايكونوميك، الوغ كو في لا كرواسونس ايكونوميك راه سي با كيسيون جوست ديال لا فالور اجوتي كريي اون تيرم مونيتير، راه لا ديستريبيسيون دي ريفوني دون ان بيي حتى هي يعني peut me dire beaucoup على la richesse et la croissance dans ce pays. De même, elle est le système de justice fait le pays, et la protection sociale. D'accord? Donc, il y a la troisième limite. Et que, oui. وشنو هو لافي ديالو؟ لافي ديالو انه ما كتكونش جيستيس سوسيال ماشي ما ولا كتكونش فيتاس لو سون بلو. ماشي ما كتكونش، وانما لو بي اي بي ما كيعطيكش دي انفورماسيون عليها وصافي. داكوغ. مسيو راه كاين لانديس دو ديفلوبمون، كاين واحد لانديس اخر هو اللي كيحسب لينا داك الشيء. اكزاكتومون. كاين ان انديس، كاين دي زوتر انديس اللي كيعطيو دي انفورماسيون. مشاو الى قالوا لنا شنو هو لافي ديال هاد لي ليميت سيغ لا ناسيون مثلا، وغادي تخدم غير اللوجيك ديالك انه ما غتكونش عندها اون كرواسونس ليغال. لا غادي تقول بلي هي يعني on peut avoir en papier comme étant un pays عنده PIB طالع alors que le pays يعني n'est pas nécessairement riche ou n'est pas nécessairement un pays اللي تقدر تعيش فيه. داكوغ ميرسي بوكو. حيتاش باغ اكزومبل فيه لاكتيفيتي كريمينيل بزاف او شي حاجه دو تيل فاز. aucune indication sur la distribution aucune indication sur la distribution du revenu. Yeah. Le système de justice ou la protection sociale. وكيف ما قلت لكم راه يكفي انك تعطي غير 3 ليميت راه سي سيفيز. سي بون، تقدرش تجيب دوطخ ليميت ماشي مشكل. نعطيكم اون اوتر ليميت بحال مثلا لا hausse des prix contribue à la hausse du PIB. يعني الا مشاو تطلعوا الاثمنه حتى لو بي اي بي غادي يطلع، غادي تطلع لك كوم كوا لو بي اي بي راه تزاد، الوغ كو اون رياليتي نقدروا حنا نكونوا ما زدناش في البرودكسيون، غير تزادت البي اي بي، غير تزاد لو بري وغادي تطلع لينا كوم كوا راه تزاد البي اي بي. داكشي علاش
كنديروا لا ديستينكسيون ما بين لو بي اي بي ريال et le PIB nominal. Le PIB réel هو من كتحيد l'effet ديال لي بري كتخلي غير لا برودكسيون. Le PIB nominal هو يعني كتحسب عادي le PIB بلي بري نورمال. داكور. وهذا الشيء غادي نطرقوا ليه يعني في لو دوزيام اكزرسيس. دونك كنكتبوا هنا عاوتاني la hausse des prix contribue à la hausse du PIB. À la hausse du PIB. D'accord, c'est clair. Oui, monsieur, c'est clair. Très bien. Très bien. Donc, en ce qui concerne la première question, يعني دابا إلا مشات تحطات لك في l'exemple خاصك تعرف تجاوب عليها. أجي دابا نشوفوا la deuxième question concernant قال لك le RNP ou PNP moins PIP égale à. ماشي كيعطينا الغوفوني غوسي موان دو ريست دي موند موان غوفوني فيرسي ريست دي موند. Exactement, oui, très bien. Je vais commenter. Donc, nous sommes عارفين comme quoi le RNP égale PIP plus solde des transferts extérieurs. Solde des transferts extérieurs. شنو هو solde des transferts extérieurs ou كيف ما قال ياسر le revenu reçu moins les revenus versés au reste du mois. ياك هو نعتبروا هذا solde des transferts extérieurs هو كيتسمى solde de la balance des revenus de facteurs. نكتبوا لكم هنايا A égale SPRF اللي هي solde de la balance des revenus de facteurs. D'accord. اللي هي كتساوي اش كتساوي les revenus des facteurs de production reçus de l'étranger par des résidents. Revenus des facteurs de production. ماشي قلنا د غوفوني كيجي مع دوك لي توريست. المهم شو فورم ديال هذيك لامون اللي كتدخل للبلاد. سي Oui. سا. Ouais. D'accord. Reçus de l'étranger par des résidents. Moins les revenus des facteurs de production versés à des résidents à l'étranger. Moins. Il y a l'exportation, moins l'importation. Non, c'est pas ça. Revenus des facteurs de production versés à l'étranger à des résidents à l'étranger. À des résidents. D'accord. هنا راه يعني راه خاصك تاخذ اون كونسيديراسيون كريتير دو ناسيوناليتي. يعني كنشوفوا لو ريفوني ديال لا ناسيوناليتي يعني ديال لي ماروكان لي ريفوني فيرسي لي ريفوني لي روسي من عند المغاربه من برا المغرب ولي ريفوني اللي كتفيرسا من المغرب ا دي ماروكان ا ليترونجي. داكور. هذا هو السولد دو لا بالانس دي ريفوني دي فاكتور. هاد ا اللي هي solde de la balance des revenus des facteurs il est كانت positif. اشنو كتعني ليا؟ كتعني ليا باللي le PIP est inférieur au produit national. D'accord. Produit national. Alors que il est كان PIP il est كانت صغر من زيرو غادي تخرج ليا comme quoi le PIP est supérieur au produit national. يعني باللي les capitaux étrangers sont investis dans le pays. يعني كاينه une dépendance. يعني الفلوس ديال المغاربه كتانفيستي في المغرب et non pas à l'étranger. انا نعطيكم مثال باش تفهموا اكثر. انا نشرح دابا هي هاد الا كانت بوزيتيف اشنو كتعني ليا؟ كتعني ليا باللي لي ريفوني ريسو دي l'étranger لي ريفوني اللي غادا توصلنا
من برا اكثر من لي غوفوني اللي غادي نفيرسيو برا. وهذا هو لو كا ديال مثلا ديال لا سويس. داكور. الوغ كو الا كانت نيجاتيف يعني لو بي اي بي كيكون supérieur au produit national. وهذا هو الكا ديال لي pays en voie de développement. C'est un signe que l'akshariyya ديال les capitaux étrangers sont investis dans le pays. يعني كاينه une dépendance. Pour un pays développé ayant des relations équilibrées avec l'extérieur, la différence entre les deux agrégats est faible. Ou un pays qui est dominant économiquement, comme les États-Unis, qui connaît un avantage en termes d'image de sa puissance à représenter le PNP plutôt que le PIB, puisqu'il reçoit normalement plus de revenus qu'il n'en verse. علاش؟ حيتاش الشركات اللي عندهم de nationalité américaine فهمتي كيجينيريو بزاف ديال الفلوس. يعني هاد الشركات كيدخلوا الفلوس الامريكان اكثر من اللي كيخرجوا. داكور. بحال دابا تو سامبلومون في البي ان بي برودوي ناسيونال بروت اشنو كندير؟ كنشوف غير الشركات المغربيه في العالم كامل ياك. ملي كنجي نشوف هاد الشركات المغربيه في العالم كامل كنلقاها يعني راها قليله يعني برا. الاكثريه ديال الشركات المغربيه كاينه في المغرب. الوغ كو بالنسبه للميريكان هذاك الشيء علاش البي اي بي في المغرب كبر من البي ان بي. الوغ كو في ميريكان برودوي ناسيونال بروت كيكون كبر بزاف من البي اي بي حيت الشركات الامريكانيه كاينه في العالم كامل. فهمتيني كاينه في العالم كامل. والفلوس اللي كتدخل الشركات الامريكانيه في خارج ميريكان راه اكثر من الفلوس اللي كتدخل الشركات الامريكانيه وسط ميريكان. داك الشيء علاش ميريكان كتستعمل بي ان بي او ليو دو بي اي بي. هذه هي لا ديفيرونس. دونك البي اي بي كيكون كبر من البي ان بي في لي بيي اون فوا دو ديفلوبمون. داكور. في لي بيي الصغار. الوغ كو كيكون كبر من زيرو يعني برودوي ناسيونال كبر من البرودوي انتيريور بغيت في الكا ديال لي بيي اللي سون تري ديفلوبي بحال مثلا الكا ديال الميريكان والكا ديال لا سويس. سي كلير. خاص تقول لنا لا ديفيرونس ما بين البي ان بي والبي اي بي. وي بي اي بي هو برودوي انتيريور بروت يعني يعني لا برودكسيون اللي دارت وسط البلاد في المغرب. s'il vous plaît attendez une minute ندير الشارجر. زعما شكون اللي فاهم البي ان بي؟ قال لك هو يا البرودكسيون ديال بحال في المغرب ديال الشركات اللي كاينين في العالم ديال المغرب البرودكسيون ديالهم. دونك كيفاش كتقول الحفظ مسيو بغيت واش وي هذا بي ان بي ار ان بي بي ان بي بي ان بي هو الار ان بي وي صح. مسيو وصلتي في البي ان بي. ماشي كنلقاها مكتوبه بزاف في البي بي سي. وي لي وي ميكرو s'il vous plaît.
مهدي ديزاكتيفي فوميكو. سي بون. كنتي كتشرح لها ديفيرونس ما بين البي اي بي والبي ان بي، وصلتي عند البي ان بي. قلنا برودوي انتيريور بريت هو البرودكسيون اللي دارت وسط البلاد، دونك داكشي علاش تسمات انتيريور. الوغ كو البرودوي ناسيونال بريت هو البرودكسيون اللي كدار باغ لي يعني لي ناسيونو في العالم كامل. يعني مثلا ملي كنحسب بي ان بي ديال المغرب كيعني هي باللي كنحسب لا برودكسيون ديال المغاربه في العالم كامل. داكور. وهذا البي بي كيكون كبر من البي ان بي في لي بي اون فوا دو ديفلوبمون، حيتاش المغاربه كاملين كينفيستيو في المغرب، ما كينفيستيوش برا. داكور. الوغ كو لي بي اللي كيكونوا دومينون ايكونوميكمون كيكون بي ان بي كبر من البي اي بي، حيتاش كيكونوا كينفيستيو في العالم كامل. فهمت؟ وي مسيو سي كلير. ماشي دابا واش هاد البي ان بي هما لي مارشانديز اللي ديال مثلا السلعه ديال المغرب كتمشي لافريقيا، ودوك الفلوس اللي كتربح من طرف السلعه ديال المغرب في افريقيا كتعطى للمغرب، والاخرين كياخذوا كوميسيون. لا ماشي هادشي. بحال هكا. ماشي الفلوس اللي كتربح المغرب، الفلوس اللي كيربحوا المغاربه. يعني ماشي ماشي زعما لا ماشي لا زعما راه سي با لا ميم شوز بالمره. وي صح. يعني يقدر يكون مغربي عايش مثلا في ميريكان وعنده شركه ديالو في ميريكان كيدخل بها فلوس، هذيك الفلوس راه واخا ما غاديش تستافد من المغرب راه كتحسب في البي ان بي. اوكي سا مارش. شي واحد الكيستيون وي. مسيو، دابا البي ان بي كيكون على برا والبي اي بي داخل، علاش كندير لهم الناقص؟ منين هما مفرقين؟ كيفاش لا ديفيرونس ديالهم كتسمى الاس بي ار اف. داكور. صوب لا بالانس ديال اورغانيك فاكتور. Monsieur, la différence خصها تبقى solde de transfert extérieur. وي راه هي هذيك هي الصولد دو ترونسفير اكستيريور، تسمى صولد D'accord. ترونسفير اكستيريور وكتسمى الاس بي ار اف. داكور. دونك ماشي هاد اس بي ار اف الا كان صغر من زيرو، يعني ان البرودوي ناسيونال بغيت كبر من البرودوي انتيريور بغيت، اكزاكتومون. وإلا كان كبر من زيرو يعني البي بي كبر من الار ان بي. اكزاكتومون. داكور. سي سوبيريور ا زيرو. ميسيو، بغا تشرح لي عفاك واش بي ان بي بي اي بي داخله في بي ان بي ولا لا؟ حيت بي ان بي قلتي بلي هي ناسيونال جميع المغاربه، يعني وي حتى اللي كاينين في المغرب. وي. اوكي صحيح. PIB est inférieur au PNP car des États-Unis et la Suisse. Si A inférieur à 0, donc le PIB est supérieur au PNP car des pays en voie de développement. D'accord. ممكن تعطينا ديك ليكزومبل تاع السولد دي ترونسفير اكستيريور Un exemple. Bien. تاع السولد دي ترونسفير اكستيريور. Simplement يعني إذا كان برودوي ناسيونال بغيت كبر من البي بي، يعني بلي راه فلوس اللي كيدخلوها لي زاميريكان من برا راه أكثر من الفلوس اللي كتخرج، أكثر من الفلوس اللي كيخرجوها الأمريكان برا. هذا هو الترانسفير اكستيريور. وي. دابا بحال المغاربه اللي كيديروا لانفستيسمون برا، علاش هما كيعطيو شي حاجه للمغرب لا وعلاش كيحسبوهم؟ ما فهمت. هادشي علاش كيتحسب باش نعرفوا لا غيشيس ديال شي دولة. باش نعرف الغيشيس ديال المغرب نقدر نحسب لا غيشيس ديال المغاربة. فهمتيني؟ ماشي
يعني واخا تكون ما كيستافدش من المغرب كنقدروا نستعملوا هاد لاغريغا باش انني نحكم على لا ريشيس ديال شي دوله فهمتي. ميسي ولكن ما نقدروش نعرفوا يعني واحد انفيستي في ليترونجي ما نقدرش نعرفوا شحال عنده وشحال. لا تعرف هاد لي زانفورماسيون كيتكومونيكاو اونتر لي بيي بحال مثلا المغرب يعيش في ميريكان راه ميريكان كتكومونيكي للمغرب لي زانفورماسيون ديالو كاملين رغم هي من حقهاش تعطيها ليه. علاش ماشي من حق من حق يعني راه تيولي تيدخلوا في الخصوصيه ديال الانسان دابا شي واحد ورا الشركه اصلا راه بوبليك. وي داكور ولكن الا كان عنده الجنسيه وراه واخا الجنسيه صبر هنايا نشوف ما عرفتش صراحه واش لا كانت عنده الجنسيه واش il va être pris en considération. بل المشكله مسيو هي الا كانوا عنده جوج يديروا الديمبوم بهذوك لي بيي بجوج. صح يقدر تزاد ديالو ما سي با ما ندخلوش في الديتاي بزاف غير باش تاخذوا ان الي صافي. المهم انكم تعرفوا برودوي ناسيونال بغيت كيف ما قلت لكم يعني هو واحد الكريتير اللي كيقدروا نعرفوا به لا ريشيس ديال ان بي حيتاش كاينه هجره الادمغه اللي ما كيستافدش منها البلاد ولكن غادي يستافدوا منها اون تيرم دو بي ان بي. داكور غيمشيو مثلا المغاربه ينفيستيو برا ويكحلوا برا وغادي يتزادوا في البي ان بي ماشي بي ان. داكور علاش هادو هما دي مرافق كنانفيستيو في لي زاكسيون تاعها كنانفيستيو في الدروب شيبين بزاف د الحوايج. وي c'est clair la question avant de passer à la troisième. Très bien. ماشي ولكن في هذيك اكسبليكي اي كومونتي غنكتبوا لهم غير بحال هكا اش كتب لهم ايغال هو راه هذه راه كتب درنا اكسبليكاسيون اي كومونتير راه كتبنا كلشي. داكور تقدر تزيد ان كومونتير comme quoi si A inférieur à 0 يعني الا كان لو برودوي انتيريور بروت supérieur au produit national brut اللي قلنا هو لو كا des pays en voie de développement c'est un signe que la majorité des capitaux étrangers sont investis dans le pays يعني كاينه une dépendance. وكيف ما قلت لكم pour un pays développé ayant des relations équilibrées avec l'extérieur la différence entre les دونك الكابيتال ديالهم في لي بيي الاخرين. exactement un pays qui est dominant économiquement les États-Unis peuvent avoir un avantage à représenter le PNB et le PIB puisqu'il reçoit normalement plus de revenus qu'il l'inverse. D'accord Monsieur oui دابا هذاك solde de la balance des revenus de facteur واش هو هي لا ريشيس نيت اللي كتكونفليت في البيي ولا شنو؟ هو اش واش هو هذيك لا ريشيس اللي كتكون زعما بالنسبه لشي دوله ولا la richesse nationale la différence de richesse nationale investie à l'étranger. D'accord يعني الفلوس اللي دخلوا المغاربه على l'étranger ناقص الفلوس اللي تخسرات par المغاربه على l'étranger. D'accord Oui, monsieur. De la troisième. La différence ما بين le PIB nominal et le PIB réel. كيف ما قلت لكم هاد لا ديفيرونس جات بسبب انه كاين القضيه ديال لي بري. داكور دابا لو PIB nominal كيشوف لي لا برودكسيون على حساب لي بري اللي كاينين في الوقيته اللي دارت فيها لا برودكسيون ديال لي بيان اي سيرفيس كيتسماو لي بري كورون. داكور يعني le PIB nominal كيساوي لا somme ديال لي كونتيتي في هذيك الوقيته فوا لي بري اللي كانوا في ديك الوقيته. alors que le PIB réel qui est mesuré à prix constant
alors que les volumes sont variables. Indique la croissance réelle. يعني دابا كنفيكسيو واحد لي بري وهما اللي كنبقاو نكالكيليو بهم لو بي اي بي كل عام باش انني نإليميني لانسيدونس ديال لي بري على لو بي اي بي ونعرف ليفوليسيون ديال لو بي اي بي غير. داكور واش دونك ممكن تعاود بي بي غير الصراحه ما فهمتوش مزيان. لو بي اي بي ريال لوبجيكتيف منه هو انني نحيد لانسيدونس ديال لي بري، يعني انني في بلاصه انني كل عام نشوف لي كونتيتي ديال لي برودوي لي برودويت في هذاك العام فوا لي كونتيتي فوا لي بري اللي كاينين ذاك العام نيت، غادي ناخذ لي كونتيتي غادي نختار واحد البري كونستون، واحد البري هو اللي غادي نبقى نكالكولي به البي اي بي كل عام وغادي يتبدلوا غير لي كونتيتي برودويت. دونك غنديرو دابا في هذاك النومينال شدينا الكونتيتي ديال هذيك الوقيته ضربناها في البري ديال هذيك الوقيته بارابور الغيال شدينا الكونتيتي ديال هذيك الوقيته في هذاك لو بري اللي حنايا درنا اون جينيرال نبقاو نحسبوه به. داكور. Donc, le PIB réel, mesuré à prix constant, indique la croissance réelle de l'économie en éliminant l'effet de la hausse des prix entre deux ou plusieurs périodes. Il est obtenu par rapport à une année de base T0, qui dit la multiplication PIB réel égale quantité de T fois le P de T0. Et d'ailleurs, la formule. D'accord. عادش القضيه سولونا عاوتاني حتى على لو ديفلاتور. حنا دابا شرحنا علاش كاينه لا ديستانكسيون دو ميزور. دابا خصكم تعرفوا شنو هو لو ديفلاتور. لو ديفلاتور دو بي اي بي عندو اون فورمول. ديفلاتور دو بي اي بي كيساوي ليا البي اي بي نومينال على البي اي بي ريال فوا 100. نكتبها لكم déflateur du PIB égale PIB nominal sur PIB réel fois 100. D'accord. Le déflateur du PIB est un indice des prix qui mesure la part de variation du PIB nominal due à une variation du prix et non pas une variation de l'activité économique. C'est un indice de mesure de l'évolution de l'inflation. يعني tout simplement هاد الديفلاتور دو بي اي بي كنقدر نعرف بيه شحال كان التاثير ديال لي بري على ليفوليسيون ديال البي اي بي. حيت هادي هي لا سول ديفيرونس ما بين بي اي بي نومينال و بي اي بي ريال. يعني بلو ديفلاتور الا مثلا نعطيكم مثال باش تفهموا بلوس. دابا البي اي بي نومينال عندي كيساوي quantité T somme de la quantité T fois le prix T. Alors que PIB réel, c'est la somme de la quantité T fois prix T0. T0. Yeah? C'est-à-dire, افترضوا مثلا أنه كان عندي نقولوا بي اي بي نومينال عندنا هو 10000 فوا 70 ياك 70. تعتبروا هادو 10000 هي لو نيفو ديال لي كونتيتي دون ان بيي و70 هو لو نيفو دي بري. و بي اي بي ريال افترضوه مثلا عندي هو 10000 قلنا الكونتيتي ما كتبدلش فوا البري القديم. البري القديم افترضوه هو 50. انني جينا نحسبوا الديفلاتور دو بي اي بي. ديفلاتور بي اي بي اش غيخرج لينا؟ غادي يخرج لينا هو البي اي بي نومينال على البي اي بي ريال اللي هو غادي يبقى ليا اون فان دي كونت 70 على 50. بحال بقى عندي غير البري الجديد على البري القديم غتخرج ليا 7 sur 5 اللي هي جو بونس 1,4 اللي هي 1,4. هاد 1,4 وي فوا 100 اكزاكتومون يعني 140%.
دونك هذا شنو قلنا كيعني ليا 140% هي l'incidence de la variation du prix sur la variation du PIB nominal. هنكتب عليكم هي variable. Et monsieur le pourcentage, oui. دابا في البي اي بي واش كنحسبوا اشاك برودوي كنحسبوا ليه البي اي بي ديالو هاد كنديروا لهم لاصوم ولا كيفاش ما فهمتش Normalement كديري لا somme ديال لي كونتيتي فوا لي بري اللي كاينين في البلاد كامل. داكوغ انا هنا عطيت غير اكزامبل. داكوغ ماشي هذاك البي اي بي غير داك لو بري مثلا تقدر تخدم به في اي وقيته ديال العام. وي تقدر تخدم به العام اللي فات والعام اللي قبل منه والعام اللي باش من وراه. كتخدم ديما وي بيان سي داكو sur la variation دونك هذاك هو اللي كيعطينا الديفلوبمون اكزاكت ديال البي. البي. داكو مسيو وي مسيو دابا البي اي بي ريال واش كل عام كنديروا دي بري كونستون هما اللي كنبقاو غاديين بهم داك العام وفاش كيجي عام جديد كنديروا وحدين اخرين ولا كنبقاو خدامين بدوك لي بري اللي درنا نبقاو خدامين بلو ميم بري على العام. داكوغ ميرسي. داكوغ مسيو بالنسبة للديفلاتور دو بي اي بي واش مضروب في 100 واش كاينة في بي اي بي ريال ولا في بي اي بي نومينال؟ فوا البي اي بي نومينال يعني كاينه في البسط. ندير لكم هنا الاقواس باش اوكي يعني النتيجة اللي خرجت لنا يعني خرجت لنا 1.4 ضربها في 100 وقسمنا على في 100 عاوتاني يعني ما درنا صافي ضربناها في 100 1.4 ضربناها في هي 140%. اوكي هاد فوا 100 بحال قلتي غير البورسونتاج وصافي. شي واخا تشرح لينا مزيان شنو كتعني 140%؟ وي دونك قلت لك 140% هي التأثير ديال لا فارياسيون ديال لي بري لو في ديال انه لي بري طلع من 50 ل 70 هنا لو بي اي بي نومينال. يعني الا حسبتي هنايا لو بي اي بي نومينال يخرج لك 700,000 وهنا لو بي اي بي ريال يخرج لك 500,000. دونك هاد ديفلاتور هو التأثير ديال لي بري على البي اي بي نومينال من البي اي بي ريال. يعني الا شديتي 500,000 وضربتيها في 140% غادي تخرج لك 700,000. داكوغ زعما هذيك لا فارياسيون ديال لي بري واش تخلي لينا البي اي بي يطلع ولا ينزل؟ اكزاكتومون. الا كانت كبر من 100% راه البري راه البي اي بي ريال بي اي بي زعما بي اي بي ريال غادي يكون قل. ولا كانت قل من 100% راه البي اي بي ريال غادي يكون كثر. تو سامبل. داكوغ سي كلير. وي مسيو داكور سي كلير. ماشي وداك البي اي بي نومينال حنا شنو كيعطينا شنو كنحسبوا به؟ كيفاش بي اي بي نومينال هو البي اي بي العادي. وكيفيدنا في حتى حاجه. علاش ما كيفيدك حتى شي حاجه؟ كيفيد. دابا قلنا ان البي بي ريال هو اللي كيعطينا سميتو دابا زعما كاين اللي كيخدم بالبي اي بي نومينال وكاين اللي كيخدم بالبي اي بي ريال. فهمتي؟ داكور Très bien. اجي دابا نشوفوا لو دوزيام اكزرسيس. قال لك vous disposez de données concernant l'économie nationale suivante exprimées en unité monétaire. عندي la production, dépenses de consommation finale, revenus de transfert reçus, rémunération des salaires des salariés, formation brute de capital, autres impôts, impôts sur les produits, revenus primaires, EBE, revenus primaires versés, consommation intermédiaire, revenus de transfert courant versés au reste du monde, solde commercial. Calculer le PIB de l'année N de 3 manières différentes, justifiez vos calculs et donnez la signification du résultat obtenu.
La valeur ajoutée nette, ça s'élève à 8000, déduisez la valeur de la consommation du capital fixe. Très bien. Donc, أول حاجة vous devez savoir وأنه le PIB عنده ثلاثة les formules كاملين يقدروا يتحطوا في l'examen, donc vous devez les savoir. أول حاجة هي le PIB sous l'angle de la dépense. Exercice de calcul. PIB sous l'angle de la dépense. PIB sous l'angle de la dépense qui fait PIB égale Sur consommation finale la consommation finale plus FBCF plus FBCF plus variation de stock plus les exportations moins les importations. Plus les exportations moins les importations. Très bien. Monsieur? Oui. Ah oui, l'exportation, l'importation, d'accord. هذه هي لوبتيك ديال لي ديبونس يعني كنحاولوا نحسبوا البي بي بلي ديبونس كنشوفوا لي ديبونس ديال لا كونسوماسيون فينال زائد اف بي سي اف اللي قلنا هو الانفستيسمون يعني داكشي اللي خسرناه في لي ماشين زائد فارياسيون دي ستوك زائد لي زيكسبورتاسيون داكشي اللي خسرنا في لي زيكسبورتاسيون موان لي زامبورتاسيون. داكور دونك ماشي ليكسبورتاسيون ما غتربحش منه. سي غادا تربح منه. دونك دابا مسيو s'il vous plaît. وي مسيو الفارياسيون دو ستوك شنو كتعني؟ هي ستوك فينال موان ستوك انيسيال. داكور مش تقدر تشرح لنا الأولى بي بي سو لونغل دو لا ديبونس تقطعت لي كونيكسيون. وي دونك هنا لو بي اي بي شنو غادي يساوي؟ بي اي بي ايكال ديبونس دو كونسوماسيون فينال هنا عندي هي 7000 ياك. المهم هاد لي فورميل راه خاصكم تكونوا شادينهم. ابخي شنو عندي variation de stock كيفاش الاف بي سي عندنا اف فورماسيون بغيت دو كابيتال اللي هي 1500 1500. تقدر دير شويه زوم. الا زوميت ما يبقاش يبان لي لي دو باج. حاولي تزومي غير بالتليفون عادي فهمت. حيت دايره من البيسي صافي ماشي مشكل. ما تقدروش تزوميو بيسي لا. المهم راه بيسي راه غادي يكون كيبان لك. المهم التليفون اللي فيه مشكل. دونك دابا شنو باقي لينا الفارياسيون دو ستوك كيفاش غادي نديرو ليها. ما عنديش لا فارياسيون دو ستوك دونك ديريكتومون اكسبورتاسيون موان امبورتاسيون عاطيني في الاخر هنايا سولد كوميرسيال. شفتو سولد كوميرسيال هو لي زيكسبورتاسيون موان امبورتاسيون دونك ديريكتومون غادي ندير بلس 5. داكور وباي ذا واي خاص يخرج لي بي اي بي بكاع لي ميثود خاص يخرج لو ميم سينو راني غاد. دونك هنا البي اي بي غادي يساوي لي 9000. ماشي شنو قلتي خاصو يساوي اش؟ خاصو يكون متساوي بكاع لي ميثود. داكور سينو راه غلط. دابا البي اي بي سو لونغ لا برودكسيون PIB sous l'angle de la production qui c'est oui, PIB égale la somme des valeurs ajoutées plus impôt moins subvention. Plus impôt sur les produits moins invention sur les produits. Très bien. Plus impôt sur les produits moins subvention sur les produits. Très bien. Monsieur, je dis subvention sur les produits. Subvention هما الهبات كتزيد الضرائب وكتنقص الهبات. داكور كيفاش الهبات؟ يعني مثلا الدولة كتقدر تعطي اون سيبفونسيون لشي شركة اللي محتاجة فلوس
كتقدر تعطيها لها الدولة فابور، تعطيها فهمتي، تعطي مثلا شي شحال الدعم؟ بحال الدعم، هو الدعم، اكزاكت. داكور. هاد الدعم كيتعطى غير لي زونتربريز ناسيونال ماشي اترونجير، ولا كيتعطى لكلشي؟ كيتعطى غير الفنانة. كاين انا مال الحلو. داكور. هادي سيفونسيون هو مسيو اللي بغا يقدر يدير عليها دوموند. زعما الشركات كيديروا عليها دوموند. حنايا اللي ما نقدروش نديروا دوموند. دونك السوم دو فالور اجوتي عندنا شحال كتساوي؟ هي لا برودكسيون 9000 ياك، هي 9000 ناقص، وهي تنديرو هنا لاكواس فالور اجوتي فورميل ديال عندنا امبو سور برودوي نت 1000. لا بعد قبل عندنا لي زامبو سور لي برودوي. قبل الفالور اجوتي شنو هي؟ الفالور اجوتي راه هي البرودكسيون ناقص كونسوماسيون انترميديير. برودكسيون ناقص كونسوماسيون انترميديير. داكور هي 9000 ناقص 1000. ناقص 7000 مسيو. 1000 ها هي لا كونسوماسيون انترميديير 1000. وشنو هي الديبونس دو كونسوماسيون فينال؟ كونسوماسيون فينال ماشي هي الكونسوماسيون انترميديير. داكور. كونسوماسيون انترميديير هي اللي دارت باش انك ديري لا برودكسيون، الوغ لا كونسوماسيون فينال راه هي الكونسوماسيون فينال ديال لي مينا. داكور. وي مسيو. عندنا مسيو نديرو امبو سور لي برودوي. عندنا 1000 على 900 هي 1000 500 و 1000. لا عندنا اوتر امبو سور لا برودكسيون. لا 9000 لا لا 1200. شنو كتعني هذيك اوتر امبو سور لي برودكسيون نت؟ هذيك مسيو هي اللي هضرت عليها، هذيك هي اللي تحملنا. ما كنسمعوكش مسيو. هذيك سا كونسيرن لي سيبفونسيون. داكور. alors que l'impôt qui me concerne هو l'impôt sur les produits nets de subvention sur les produits. Sur les produits. Wait. نشوف. Voilà, oui. Et donc, entre impôt ما داخلش هنا. يدخل غير l'impôt. هذيك 1000. Impôt sur les produits. ما يدخلش autre impôt. Donc, غتبقى لي 9000 moins 1000 plus 1000 هي 9000. Donc, حتى هي بحال بي اي بي الاول. نشوف فين درنا سيبونسيون سور لي برودوي. ما عندناش سور لي برودوي. لا ما عنديش سيبونسيون، ما عنديش. سنا نحاول نحيد هذه من هنايا باش نلقاو فين نكتبو. نخلي عليكم لتحت. دونك هنايا كيفاش فورماسيون بروت دو كابيتال؟ هو الانفستيسمون في لي ماشين. داكور. هو الانفستيسمون في لي ماشين. عاد اش دابا عندي لو بي اي بي سو لونغل دي ريفوني. بي اي بي سو لونغل دي ريفوني اش كيساوي ليا ريمينيراسيون دي سالير. Rémunération des salaires plus l'impôt sur la production et les importations. Sur la production et les importations. Yep. Plus le BE.
اللي هو l'excédent brut d'exploitation moins les subventions. D'accord. Donc, on a le PIP. غادي شو يساوي تشرح لينا هذيك ال EBE EBE هو l'excédent brut d'exploitation. Excédent brut d'exploitation. باش نشرح لك. وي حنا نديرو ان اكزومبل ونشرحو لك دابا. غنحاول نحسبوه بعد هنايا. شنو عندي rémunération des salaires 4500 ياك. اشنو عندي عاوتاني لامبو. هنايا فين غادي ندخلو هادوك les autres impôts sur la production net des subventions d'exploitation 1000 plus 500. شو كتساوي 1000 لا 500 ماشي 1000. autre impôt ندخلو هنا autre impôt اللي كي كونسيرنيو les subventions d'exploitation. صافي D'accord. بلوس هذيك EBE اللي هي 4000 plus 4000 صافي وما عنديش لي سيفونسيون دونك حتى هي غادا تساوي لي 9000. داكور. علاش؟ حيت دابا اصلا لو بي او كي كونسيرني غير الاكتيفيتي ديكسبلوطاسيون. داكور. لو بي او كيساوي لي لا برودكسيون ناقص لا كونسوماسيون، يعني sans l'impact de la politique financière de l'entreprise. يعني قبل ما كندخل l'amortissement ou les provisions. هادشي غادي تقراو حتى l'analyse financière en détail. D'accord. هنا يقول لك la valeur ajoutée nette s'élève à 1105 ياك. لا, la valeur ajoutée nette s'élève à 8000 déduisez la valeur de la consommation du capital fixe. Donc, la consommation de capital fixe, je vais les communiquer. Formule ديالها consommation du capital سؤال كيستيون هادي fixe. Alors, la première question. Consommation du capital fixe égale تساوي ليا valeur ajoutée brute ناقص valeur ajoutée. Oui. تساوي لي valeur ajoutée brute ناقص valeur ajoutée nette. valeur ajoutée brute هي اللي حسبناها في البي اي بي، اولا نكتب لكم هنايا ديريكتومون غير بي اي بي باش تشوفوا واش كتساوي البي اي بي ناقص valeur ajoutée nette. بي اي بي حسبناه والفالور اجوتي نيت عاطينها لينا 8000. دونك الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس تساوي لي 1000. داكور. Monsieur, d'abord la valeur ajoutée brute, il y a PIB. كيفاش؟ عندنا PIB هي la somme de la valeur ajoutée plus les impôts sur les produits moins les subventions sur les produits. وهذيك الكونسوماسيون كابيتال فيكس كتساوي PIB moins V. كيفاش؟ هي شنو هي اش؟ وي مريم عاودي تا كيسيون. شنو هي VAN لا فالور اجوتي؟ الفالور شنو كتعني VAN لا فالور اجوتي؟ الفالور اجوتي نيت يعني غير محيدين بحال قلتي ملي كنقصوا لامورتيزمون، بحال ملي كنحيدوا لامورتيزمون هي الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس، يعني ملي كتنقص لا فالور ديال لي زيموبيليزاسيون ديالك. داكور. كنحيدوه باش نشوفوا اش كنعرفوا الامورتيسمون؟ l'amortissement هو هاد الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس كيساوي البي اي بي ناقص الفالور اجوتي نيت.
Monsieur, la valeur ajoutée brute, هي البي اي بي. صافي. مسيو سي بوسيبل يقدر يكون هذاك لا فالور اجوتي نت ما يكونوش عاطينا لينا ولا لا فالو اجوتي نت. يولي هذاك لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس يقال بي اي بي. وغادي دير فالو اجوتي نت هي البي اي بي ناقص الكونسوماسيون كابيتال. ماشي شنو هو الفرق ما بين لا فالور اجوتي بغوت ونت؟ هو الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس، وحده يعني محيد منها لامورتيسمون وحده لا. داكور. تشرح هذيك لا غولاسيون اللي كنتي فيه. درنا l'amortissement في les séances précédentes. لا ما درناش في الانتروداكسيون ايكونومي، كتسمى الكونسوماسيون دو كابيتال فيكس. هادشي راه يلاه كنشرحو لكم بور لا بروميير فوا. داكور. مسيو عافاك واخا تعاود شكون هو هذا في الكونسوماسيون دو كابيتال فيك؟ هي قلنا هي لامورتيسمون ديال لي ماشين. داكور. شي اكزامبل عافاك. انا امورتيسمون دو ماشين ما عرفتش زعما شنو اللي صعيب. راه هي لامورتيسمون ديال لي ماشين كتسمى كونسوماسيون دو كابيتال فيكس. يعني من حسبنا لا برودكسيون ناسيونال بروت خرجات لي مثلا برودكسيون انتيريور بروت خرجات لي 9000 و1000 كونسيرنون كي كونسيرن لامورتيسمون ديال لي ماشين. يعني لي ماشين اللي داروا لي ديك لا برودكسيون نقصات القيمه ديالهم ب1000 داك العام وصافي. ما سي با كومبليك. هذيك لامورتيسمون كتبقى بحال ريزيرف باش الا ضاعت لا ماشين كنصوبوه بها ياك هكا. وي وي اكزاكتومون. وي سي اكزاكتومون. داكور. دونك s'il vous plaît ما فهمتش l'amortissement. شنو ما فهمتيش في هاد لامورتيسمون؟ مسيو واش زعما اللي مسيو كيشراو كاع لي ماشين باش لي ماشين كاع لي ماشين. وي ماشي هذاك الشيء ديال الماشين كيتسمى كونسوماسيون انترميديير. وكونسوماسيون انترميديير هي الكونسوماسيون دو ماتيير بروميير ماشي لي ماشي لامورتيسمون. دابا هاد لامورتيسمون هي هذيك لا فالور اجوتي اللي صايبهاتها لينا هذوك لي ماشين. هي لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس ماشي داكور. لا فالور اجوتي. اه وي لا كونسوماسيون دو كابيتال فيكس. داكور سي كلير. وي مسيو. تري بيان. دابا طلبوا مني لو ار ان بي. لو ار ان بي اش كيساوي لو بي ان بي ياك اللي كيساوي الريمونيراسيون دي سالير بيرسي du reste du monde moins la rémunération des salaires versés au reste du monde plus revenus de la propriété perçus du reste du monde moins les revenus de la propriété versés au reste du monde plus les subventions reçues du reste du monde moins les impôts de production au reste du monde. ماشي هو البي بي بليس ريفوني reçu du reste du monde moins revenu versé du reste du monde. Exactement, c'est ça. On a compris la formule détail. C'est où il y a PIP plus revenu versé, revenu reçu du reste du monde moins revenu versé au reste du monde. Tout simplement. On a une formule détaillée. Donc, je vais dire oui. عندي البي اي بي هو 9000. revenu reçu du reste du monde شحال؟ 125.
450 ناقص لي ريفوني فيرسي 425. Monsieur, a dit ça, revenu de transfert reçu de reste du monde. 225. لا ما عندي ما ندير بالريفوني ترانسفير، غادي نشوف غير لي ريفوني بريمير. داكور. غادي تخرج ليا 9025. ار ان بي غادي يساوي 9025. وي بروف هاي قلتي لنا قبيله بلي بي ان بي تساوي اي بي بلس داك سولد دي ترانسفير اكستيريور. وي ياك هو هذاك سي بي ار اف. وي ورا يعني خصنا نديرو غير بي اي بي زائد داك اف بس اف. ماشي اف بي سي اف. اف بي سي اف ماشي هو الاس بي ار اف. ما فهمتش. دابا انت قلتي انا خلطتي الاس بي اف بي سي اف مع الاس بي ار اف. اس بي ار حيت اف قلتي لنا قبيله لو سولد دي ترانسفير اكستيريور هو داك ا و ا هو اس بي ار اف. واش انا قلت اس بي ار اف ولا اف بي سي اف؟ انت راك قلت لي دابا الاف بي سي اف. صافي عاد فهمت. داكور. وي اس بي ار اف هو الريفوني فيرسي غوسي ناقص الريفوني فيرسي تو سامبل. وي داكور. في الكومونتير شنو غادي نقولوا؟ غادي نقولوا باللي لو برودوي ناسيونال بروت كبر من البرودوي انتيريور بروت. Donc, le capital est investi hors de la nation. ولكن راهم متقاربين، ما تنساش عاوتاني لي فالور اوبتوني بور لو بي اي بي اي لو ان بي سون تري بروش. فيتشر 25. Les valeurs obtenues pour le PIB et le RNB sont très proches, ce qui traduit le fait que les relations du Maroc avec le reste du monde, en termes de revenus primaires, sont équilibrées. Les valeurs obtenues. بس زعما غادي نلقاو هاد ريفوني فيرسي ريفوني روسي زعما في لي دوني غنلقاو هكا مكتوبين. وي زعما ماشي بحال الكونطابيليتي ولا زعما. لا كلشي كيكون معطي، خاصك تكون عارف الفورمول. صح. Ce qui traduit le fait que les relations du Maroc avec le reste du monde, ce qui traduit que les relations du Maroc avec le reste du monde en termes de revenus primaires sont équilibrés. Troisième question. Indiquez maintenant de quelle manière vous pouvez obtenir le RNDP. Quel sens donne-t-on à cet agrégat? Déduisez le niveau de l'épargne de l'économie considérée. RNDP qui c'est RNP moins les transferts courants plus les transferts de même nature du reste du monde. Au lieu où la consommation زائد l'épargne. ماشي اكزام صح ياك اكزام صح. ماشي فيه العلاقات بزاف. وهذه هي الاكسان ليكونومي. D'accord. ماشي. ولكن اللي فاهم مزيان راه يقدر يجاوب. وي راه اكزاكتومون تكون ضابط الشيء ما تلقاش. السؤال الحاجه الاولى ملي تشوفها اول مره تخاف منها، ولكن صافي من بعد السعوده داكشي عادي. انا اعطيكم كاع لي فورميل باش ما تلقاوش. نحاول دابا نعطيكم كاع لي فورميل. لي ترانسفير
courant versé au reste du monde plus les transferts de même nature du reste du monde. Les dans ce cas RNP خرج لي 9025 les transferts courants ان شحال هادي يخصني نقص بغيت نشوف ها هما لي revenus de transfert courant versé au reste du monde ناقص 150 مسيو شنو كتعني ترانسفير دو ميم ناتور دو ريست دو موند زعما هذاك الشيء اللي جا من الريست دو موند للمغرب وي راه سي كومبليكي هاد القضيه ديال لي ترانسفير كورون داخلين فيهم بزاف د الحوايج تنشرحهم لكم حيتاش مبغيتش نضيعو فيهم الوقت خصنا نكملو ليكزام باقي 10 دقائق دابا نعطيكم لي فورمول باش تميتريزي داكور غير كيفاش باش نعرفوها زعما من يعطيونا هادوك باش نعرف تكون مكتوبه هكا باقي يكونوا معطيينك داكور ماشي باقي هذاك لو ترانسفير دو ميم ناتور بلوس شحال عدتي وهذاك ريفوني هو الريفوني ترانسفير روسي داكور اللي هو 225 دونك شنو كيعني هذاك ريفوني ترانسفير واش زعما هذاك الشيء اللي كيخلصوا باش انفيستيسمي في المغرب ولا 9100 راه داخلين فيه بزاف د الحوايج داخل فيه داكشي ديال الشوماج وداخل فيه دي يعني واحد لي ترانسفير ديال لي زورغانيزم سوسيو المهم الكالكول ديالو فهمتي داخل فيه بزاف د الحوايج سي كومبليكي مبغيتش نعاون 9100 ماشي غيخرج 9100 ماشي هو دابا الا عطاو هذاك الشيء ديتايي كيفاش نعرفوا حنايا راه هذاك الشيء داخل في لي ترانسفير دو ميم ناتور ولا شي حاجه اخرى راه كلشي كيكون في لي دوني كيكون مكتوب داكور دو ميم ناتور غادي تعطاك غير ريفوني ترانسفير صافي ريفوني ترانسفير بس ما تعطاكش مثلا كوم كوا راها كور شنو كيعني هذا 9100 هو الريفوني ناسيونال بروت ديسپونيبل revenu national brut disponible. D'accord. Le revenu. زعما هذاك الشيء كامل اللي دخل المغرب لا الفلوس اللي واجده في المغرب ياك سي صا اكزاكتومون الفلوس اللي واجده عاداش عادي قال لك حسب لي لو نيفو ديال لي بار كيفاش تحسب لي نيفو ديال لي بار ا بارتير دو لا دوزيام فورمول ديال ار ان بي دي ار ان بي دي عاوتاني كيساوي ليا لا كونسوماسيون بلس اي بار ياك وهنا حنايا عندنا كوم كوا لي بارن عندنا الكونسوماسيون عندنا كتساوي 7000 دونك 9100 ايكال 7000 بلس اي بار هاد لي بارن هي الادخار ياك وشكون اللي كيدخر المغرب exactement oui donc épargne 2100 9100 moins 7000 égale 1900 2100 2100 d'accord عادش دابا la question 4 allez comparer maintenant les trois agrégats PIP, RNP et RNTP. Quelles remarques vous inspirent les résultats obtenus? Les valeurs obtenues pour le PIP et le RNP sont très proches. Ce qui traduit que... هذوك جوج ماشي خاصهم يتساواو ياك RNBD. لا ماشي بالضرورة RNP و RNTP. مسيو راك كتبتي نفس الحاجة. فين؟
كتبتي ار ان بي دي كتساوي 9100 عاوتاني ار ان بي دي كتساوي يساوي صافي راه غير كده. لي باغ نهضر. باش تشرح لينا لي باغ نجبد لي باغ. اكزاكتومون. المهم هنايا راه كومونتير راه هو هذا لو ميم. Les valeurs obtenues pour le PIP et le RNP sont très proches, ce qui traduit que les relations du Maroc avec le reste du monde en termes de revenus primaires sont équilibrées. Quatrième واش question. الأغاني بيد حتى هو داخل؟ Hein? واش الأغاني بيد؟ Oui. RNDP, tout simplement, هو le revenu dont disposent les secteurs institutionnels résidents pour consommer et épargner. Je mets la consommation et l'épargne des secteurs institutionnels résidents. Cinquième question, est-il DIP? s'il vous plaît واخا تعاود لا كيسيون 4. هاد الكومنتير اللي كتبت سيو ديال كومباريزون. هادي هي لا ريبونس ديالو، هي هاد الكومنتير. داكور، هي قلت لك كوم كوا يعني بما انه بي بي خرج ليا قريب البي ان بي، دونك لي ريلاسيون ديال المغرب مع لو ريست دو موند سون équilibrés en termes de revenus primaires. هاو كاع ما دخلنا ار ان دي بي. ما سي با لا بين، سي با لا بين، ماشي بالضرورة، حيتاش فهمتي حتى هو قريب للار ان بي. عندنا عندي دي اي بي ايكال دي اي بي اللي هو ديبونس انتيريور بروت يساوي ليا بي اي بي كتساوي ليا دي اي بي بلس اكسبورتاسيون موان امبورتاسيون. عرفتي شحال ديال الفورمول عطيتكم اليوم؟ دونك دي اي بي ايكال غسيد رضي موان اكسبورتاسيون بلس اللي هي ماشي هاد الفورميل ما كتبتهاش لينا الفوقيات 9000 موان 6. لا لا ما كتبتهاش الفوق. لا داكور. هاد بي بي شحال فيه ديال لي فورمول؟ واش ما دونك دي اي بي ايكال 8006. داكور، هذا هو الدي اي بي. فوالا. شنو هو اكس و ام؟ اكس دي اي بي هي ديبونس انتيريور بروت، اكس هي اكسبورتاسيون و ام هي امبورتاسيون. هذاك الشيء اللي خسرنا. وي داكور سي كلير. ماشي هذيك اكسبورتاسيون فين كاينه فين مكتوبه تما؟ لا راه عاطينك هنايا السولد كوميرسيال 500 اللي هو امبورتاسيون ما اكسبورتاسيون. دونك داكور. دونك هنايا بحال غادي تنقصوا. داكور صافي فهمت. ميرسي بوك. تري بيان. دونك نحاول نبارطاجي معكم هذا دابا، نصيفطو لكم في الجروب كوريكسيون اكزام، نصيفطو لكم في الجروب. Et voilà, merci pour votre attention et à la prochaine. Merci, monsieur. Au revoir. ماشي عافاك.